السلام عليكم ورحمة الله. اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا في قناة خاتيرة شانيل. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبصحة جيدة ان شاء الله. كنتمنى من الله يرفع عنا هذا الوباء ويشفي جميع المسلمين والمسلمات. الفيديو ديال اليوم غادي نحضروا فيه حريشات سهلين اقتصاديين. ندوزو على بركة الله المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 3 كيسان ديال سميده رقيقة، خمارة، فانيليا، نصف كأس ديال سنيدة، نصف كأس ديال الزيت، كأس ديال الحليب وربع كأس، معلقة كبيرة ديال الزبدة. يمكن لينا نذوبوا الزبدة ونخلطوها مع الزيت. دابا غادي ناخذوا 3 الكيسان ديال سميده رقيقه، غادي نعبر 3، ونفس الكأس اللي عبرنا به السميده هو اللي غادي نعبروا به الحليب. غادي نزيد مع هذيك السميده معلقه ديال الزبده وهذاك نصف كأس ديال الزيت صافي، وغادي نبسبسها مزيان حتى تشرب هذاك الزيت والزبده. عاد غادي نضيف باقي المقادير. دابا غادي نزيد معاها ساشيه ديال الفاني، وخميره. نضيف كذلك نصف كأس ديال سنيده. نخلط المكونات، نضيف لهم قبيصه ديال الملحه ونجمع كاع هاد المكونات بالحليب. خديت دابا الكأس ديال الحليب وغادي نضيف هذاك الربع ديال الكأس اللي بقى. باش كتجينا هاد الحريشه ما مشقاش من الجناب، من الافضل تبقى العجينه بحال هكا سايحه، ما تجيناش العجينه قاصحه. خليتها هنا ارتاحت واحد 10 ديال الدقائق صافي. ودابا غادي ندوز نصاوب هذوك الحريشات. درت هنا صينيه صغيره، حطيت فوق منها هاد المول على شكل قليب صافي. وغادي ناخذ العبار بالغلاقه ديال المولينيكس، هذيك الغلاقه الصغيره هي اللي غناخذ بها العبار ديال الحريشات كلهم. يمكن لكم تعبروا باي حاجه، انا عبرت بها غير باش يجيوني الحريشات متساويين. غادي ندير لهم دابا هاد الطريقه، نرش عليهم سميده رقيقه ونقلبها على يدي ونحطها فوق هذيك السربيته. كاينه هاد الطريقه الثانيه نفس الحاجه، هي كنعبر بهذيك الغلاقه. انا نرش ليها شويه ديال السميده ونقلبها. هاي كيف كتشوفوا كاينه هاد الطريقه حتى هي، وكاين هاد الطريقه الثالثه غير كتدفعوها فوق السربيته بالزربه صافي راه كتدفع. المهم انا هنا شاركت معكم تقريبا كاع الطرق، باقا وحده. ويمكن لكم الا كان هاد المول ديال اينوكس تحطوها نيشان في المقله، ولكن كتكون هذيك العمليه شويه صعيبه لحقاش البوطه كتكون شاعله وانتي كتخدمي ما كيطيبوش على خاطرهم. كاينه هاد الطريقه هي اللي سهله بزاف. كتفرشوا سربيته وكتحطوا فوق منها المول صافي، وكتبسطوهم اولا كتقرصوهم صافي، وكتديموليوها. من بعد كتقادي ليها الجناب. غادي نعاود دابا واحده اخرى حتى نسالي كاع العجينه اللي عندي.
كنظن هذه هي اسهل طريقة. الا كانت العجينه مطلوقه بزاف كتجي افضل. ما كيجيوش مشقين الحريشات من الجناب، كيجيو مقادين. اما الا كانت العجينه ديال الحرشه قاصحه فكيتشقوا من الجناب وما كيجيوش بحال هكا مقادين. هادو كيبقاو محافظين على الشكل ديالهم، كيف كتصاوبيهم كيف كيطيبوا ما كيخسروش. صافي دابا غادي نقرصهم شويه باش يجيو رقاق. ما بغيتهمش انا يجيوني غلاط. يمكن لكم الا بغيتوهم يجيو غلاط تخليوهم بلا ما تقرصوهم. دابا هنا سخنت المقله مزيان. سخنت المقله مزيان ورميت فيها الرميه الاولى صافي. ومن بعد غنوضعها فوق البوطه، ومن بعد فاش غنبغي نرمي الرميه الثانيه غادي نمسح المقله مزيان من هذيك السميده باش ما يخسرش ليا الشكل ديال الرميه الثانيه. دابا غادي نقلبهم غير بشويه. هاد الطريقه باش كنقلبها على يدي، عاد كنحطها باش ما يخسرش ليهم الشكل ديالهم صافي. ومن بعد راه فاش كيتقلبوا القلبه الاولى راه كيوليو شادين راسهم، ما كيبقاوش يتفرتوا ولا شي حاجه. صافي كنقص عليهم البوطه مزيان وكنبقى نديهم ونجيبهم باش يتحمروا كلهم. دابا كنمسح المقله مزيان، ما كنخليش فيها نهائيا هذيك السميده، عاد كنرمي الرميه الثانيه. ها هما من بعد ما طابوا كيجيو محمرين من كاع الجهات، كيجيو محمرين كلهم. كيجي المذاق ديالهم رائع. كنتمنى حتى نتوما تجربوهم ويعجبوكم. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم. ما تنساوش تشتركوا عندي في القناه، وما تنساوش كذلك تبارطاجيو الفيديو مع الصديقات ومع العائله، وما تنساوش تدعموني باللايك ديالكم. خليتكم على خير الى فيديو قادم بحول الله. ما تنساوش كذلك واحد الحاجه مهمه جدا، انكم تبقاو في البيوت ديالكم وما تخرجوش حتى يحن علينا الله ويرفع عنا الله هذا الوباء. وشكرا بزاف على المرور ديالكم، شكرا على التواجد ديالكم معايا، شكرا على الدعم ديالكم ليا. خليتكم على خير الى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم وتهلاو براسكم.